السلام عليكم. غادي ندوزو للتصحيح تاع البارتي تاع ليكزارسيس الاول من الفيزيك اللي ما ياخ... اللي فيه لي زوند. Alors غادي نبداو بلي نوصل تاع ليكزارسيس. Pour mesurer le diamètre d'un fil fin, on réalise les deux expériences suivantes. L'expérience 1. On éclaire une plaque P comportant une fin de longueur A1 par une lumière monochromatique de longueur lambda émise par un source laser. Puis on place un écran E à une distance D de la fin. Figure 1. يعني اشنو شدينا اكليغينا واحد الشق ياك الشق اللي العرض ديالو باغ واحد السورس لازر مونوكروماتيك وحطينا واحد الشاشه على البعد دي مزيان puis on place un écran E à la distance D on observe sur l'écran E plusieurs taches lumineuses. يعني لاحظوا بزاف لي taches telles que la longueur de la tâche centrale. يعني la longueur de la tâche centrale égale 4,8 cm. السؤال الأول recopier la figure 1 et compléter le trajectoire d'un lumière après son passage à travers la fin, puis donner le nom du phénomène représenté sur le figure. Alors حنا طلبوا منا اننا نكومبليتيو يعني التراجيكتوار. يعني هنا هاد لاطاش سونترال غتكون عندنا هنا وهنا لي طاش سكوندير. الغيون لومينوز يجي هكا هنا غتكون عندنا واحد التيتا. اوكي صافي. اسم الفينومين تتسمى الفينومين هي الديفراكسيون. وشنو تتمثل هذاك الديفراكسيون؟ تتعطيني تتعبر لي بانه لا لوميير هو عباره على اوند الكترومagnétique. تعبر لي انه اوند. السؤال اللي غيتبع citer la condition pour citer la condition qui doit satisfaire la longueur de fin A pour que ce phénomène aura lieu. يعني عطيني الشرط باش انه هذا الفينومين الشرط باش انه الفينومين توقع. الشرط باش الفينومين توقع اش خاص تكون انه لاندا خاص تكون ان هذا سؤال جوج خاص تكون ان اصغر من لاندا اصغر من او تساوي لاندا. 1.3 écrire l'expression de l'écart angulaire θ. بغينا هاد l'expression تاع هاد θ de entre le milieu تاع la tâche centrale et ses extrémités en fonction de L1 et D. ما فيش حاجه. يعني شنو عندي طونجونت تاع الثيتا يساوي هو ال
L1 sur 2 sur الضلع المقابل هذه L والنص تاعها هي L sur 2 sur D، وهذه تتساوي لي تيتا، يعني أنه تيتا تساوي لي هي L1 sur 2D. Troisième question. Troisième question, écrire les... جاوبنا عليه. La quatrième question, le courbe de figure A, de figure 3, représente la variation de θ en fonction de 1 sur A. يعني θ en fonction de 1 sur A. Ok? Comment varie la longueur de la tâche centrale avec la variation de A؟ حنا شنو تعرفوا العلاقة بأنه هاد θ تساوي هي لامدا سور A، ياك؟ يعني اش ممكن نلقى أن L تتساوي هي L شنو غتساوي هي لامدا فوا دو دي sur A. قال لك comment varie la longueur de la tâche centrale، يعني طول هذه البقعة، طول البقعة المركزية كيفاش تيفغي مع A. هنا تلاحظوا بأن L و A inversement proportionnel. inversement proportionnel ça veut dire بأنه قد ما A كبرت قد ما L عاد صغار، وقد ما L عاد صغار A قد ما A عاد صغار قد ما L عاد كبار، يعني inversement proportionnel. يعني قد ما كانت A صغيرة قد ما تيكون الفينومين تاع ديفراكسيون بلوز امبورطون. كيسكو سا فو دير بلوز امبورطون؟ يعني تتكون باينه مزيان، تتكون باينه، يعني تتكون هاد اللونغور ديال هاد البقعه تاع هاد لاطاش يعني تتكون كبيره. troisième question او لا 1 4 2 قال لك ديتيرميني غرافيكمون لاندا. حنا شنو عندنا هنا هاد الغراف تيمثل ليا لا فارياسيون تاع θ اون فونكسيون دو 1 سور A، يعني هو عباره على فونكسيون لينيير، يعني انه θ تساوي واحد الكويفيسيون و 1 سور A، ياك؟ هاد الكويفيسيون هو المعامل الموجه، الكويفيسيون ديريكتور. باش نلقاه خاصني ناخذ نقطه، ناخذ غير نقطه. علاش؟ لان عندي فونكسيون لينيير، تكون عندي فونكسيون افين حتى نخرج نقاط. انا عندي فونكسيون لينيير نحتاج ناخذ غير نقطه، يعني ك ناخذ هاد النقطه هنا اللي غتكون هي 3، و لابسيس لوردوني ديالها هو 0.2، يعني هو يعني ناخذ هي 0.2 على 3، وهاد 3 في 10 أس 5. غادي ندير الحساب كالكول. ها هو ديجا انا حاسب 0.2 على 3 في 10 أس 5 تعطيني 6.66 في 10 أس ناقص 7. 6.66 6.66 في 10 أس ناقص 7 غتكون متر، ياك؟ إذا هاد ك غتساوي لي هي غتولي هي 666 في 10 أس ناقص 9 متر، يعني أن ك غتساوي هي 666 نانو متر. إذا أشنو أنا عندي العلاقة؟ تعرف أن العلاقة أنه θ تتساوي هي لامدا فوا 1 على A. إذا اوتوماتيكمون أن لامدا غتساوي هي هاد ك اللي هي 666 في 10 666 نانو متر. اوكي. السؤال غادي يتبع شنو هو؟ صافي يكالكولي A1. بغينا نكالكوليو A1. يعني غنجي لهاد العلاقه اللي لقيت هنا،
اشنو غنوجد A1. اش عتولي هي لامدا فوا 2D sur L1 ياك. يعني هي A1 غتساوي ابوبخي إلا درت ابليكاسيون نيميريك غتساوي لي هي 81 تقريبا 8 في 10 أس ناقص 5. يعني أنه A غتساوي لي هي 80 ميكرومتر. L'expérience 2, on remplace la plaquette P par un fil fin du diamètre D ياك. يعني هاد البلاكيطه اللي فيها واحد الشق اللي العرض تاعو A غنعوضوها بواحد داك اللي بواحد الفيل فان، يعني خيط رقيق دو ديامتر، يعني القطر ديالو دي fixé par un support et en obtenant le même schéma qui lui sur la figure 2. غنحصلوا على نفس هذا الشيما et avec une longueur de tâche centrale égale L2. déterminer D. يعني نورمالمون هنا اشنو غيرت؟ دائما رجع لهاد العلاقه. هاد العلاقه شنو عندي فيها باش نجي؟ L تتساوي هي 2D فوا لامدا سور A. مزيان. يعني هنا اشنو غيرت؟ غيرت ما بقى غيرت عرض الشق، يعني ولا عندي سلك خيط رقيق دو ديامتر دي، يعني هذه غتبدل تولي دي. واش غيرت المسافه على الشاشه؟ لا ما غيرتهاش، غتبقى عندي طلع 2D. واش غيرت السورس ليمينوز؟ نو ما غيرتوش، غيبقى عندي. دونك اوتوماتيكمون تغيرات هاد الدي غتولي عندي عرض البقعه المركزيه L2. دونك حتى هنا مباشره نجي دي غنديرها هي 2 دي فوا لامدا سور L1. يعني 2D هي جوج في دي شحال حسبنا؟ دي راه كانت عندنا هي 1.6 في لامدا هي 666 في 10 أس ناقص 9 نانومتر على L1. L2 هي 2.5 سنتيمتر في 10 أس ناقص 3 في 10 أس ناقص 2. إلا حسبنا هادشي يعطينا أبوبخي دي واخا اسمحوا لي نحسب. عندي 2 في 1.6 في 666 في 10 أس ناقص 9 ياك. هادشي على غنفتح القوس 2.5 في 10 أس ناقص 2. ألقى هي 2.5 هي 8.5 في 10 أس ناقص 5. 8.5 في 10 أس ناقص 5 يعني هي 85 ميكرومتر. 85 ميكرومتر.
85 ميكرو متر. علاش لقيت 8.5 في 10 أس 5 متر، يعني هي 85 ميكرومتر. على ما أظن هذه راه هذه تتعاودها في الحساب، هذه تتعاودها في الحساب صافي، هذه تتعاودها في الحساب. اوكي، هذه ما متحققش منها، المهم نخلي لكم تتعاودها في الحساب نتوما صافي. انا حطيتها 80 تغلطات لي في الحساب مع الاخرى. المهم هذه تتعاودها نتوما في الحساب. اوكي يلا، المهم جيسبر هادشي يكون واضح ما فيه والو. المهم اللي ما فهمش شي حاجه يصيفط لي ميساج. السلام عليكم.